كلها على الموديلات الجديدة. Custom كامل، custom قطعتين سويتر زائدا تنوره جلد قصيره، تنوره جلد قصيره، سويتر كبوس، وعلى الشغل مالته جلد مطعم جلد، هذا كتم، وهاي تنوره مالته قصيره، كلها عند الفانوس. هذا الوردي، هذا الفكران الوردي، هذا الفستقي، هم تنوره اسود طبعا تجي، وهذا البصل، ثلاث الوان يجي عند الفانوس، هذا الجديده. من الكرام وصلت عندنا سويتر مبطن من الداخل سحاب بناتي، بناتي السحاب. شوف البطانه، بطانه من الداخل مبطنه عند الفانوس، كبوس، هذا موديله. والاعمار مالته، الاعمار تبدي تقريبا من سنتين لحد 5 سنوات، 4 سنوات يلبس سويتر بناتي مبطن من الداخل، كله عند الفانوس. هذا لون، هذا لون بنفسجي، هذا لون، هذا لون، كله عند الفانوس. هذه جديدة، يوميا ننزل موديلات، يوميا ننزل.